بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم سبحان الله العظيم. يا حليم يا كريم سبحان الله العظيم. يا حكيم يا قديم سبحان الله العظيم. يا ظاهر يا باطن سبحان الله العظيم. يا عالم يا حاكم سبحان الله العظيم. يا هادي يا بادي سبحان الله العظيم. يا حنان يا منان سبحان الله العظيم. يا مقيل يا منيل سبحان الله العظيم. يا قادر يا مقتدر سبحان الله العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا علي يا عظيم سبحان الله العظيم. يا حليم يا كريم سبحان الله العظيم.
يا حكيم يا قديم سبحان الله العظيم يا ظاهر يا باطن سبحان الله العظيم يا عالم يا حاكم سبحان الله العظيم يا هادي يا بادي سبحان الله العظيم يا حنان يا منان سبحان الله العظيم يا مقيل يا منيل سبحان الله العظيم يا قادر يا مقتدر سبحان الله العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب سبحان الرؤوف الرحيم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك